في البرتغال عندهم كريستيانو رونالدو، وفي البرازيل عندهم نيمار، وفي الأرجنتين عندهم الليو. طيب عزيزي المشاهد، دولتك مين عندها؟